और असतिज़ा की दिली ख्वाहिश यही है कि कारी साहब एक बार फिर हमें तिलावत से मुस्तफ़ीद फरमाएं। जज़ाकुमुल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل لمن أراد أن يذكر خلفة لمن أراد أن يذكر أو شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما تبارك الذي جعل في السماء وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن
أراد أن يذكر أو أراد شكورا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سرجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل